لك ابو جداحه، ليش ما تلعب بها جمله؟ شو تسوي؟ جان احسب الربح مال بسطيه جديده، البارحة بسطت بيها. السلام عليكم. هلا هلا حميد، بسطتك الجديدة؟ ليش القديمة؟ لكن انت فقر ابن فقر، ما نشجع لها هذه العاملة. خلوه يبسط براحته. ايه، حاشت ايدك حميد، شجعنا البسطيه. كان شنو ياكل رزق على باب الله. شو تسوي؟ هاي بسطيه زينة. بسطيتها القديمة اخويا، دعم يبيع زعطوط، الله طيح البسطيه شي خايسة. خلوا كل شيء يبسط، المهم يشتغل على باب الله احسن من قعدة. يلا اقول لك يا حميد، ايش رايك نروح لعثمان يدربك على السلاح؟ قلت لك من ذاك اليوم خلينا نروح لهذا خوش رجال مصري. شنو ابويا؟ يلا مشينا. يلا حميد تعال سوق ابويا، خلينا نمشي لعم عثمان، هسه تلقاه بالدرابين يتدرب لنا على السلاح. كان هذا شنو عم عثمان؟ عايش هنا؟ لك هذا هنا مدبق، شغلته هنا كله على السلاح وتدريب وترتيبات. هذا انا كنت ما اعرف ارمي على السلاح ولا كنت حتى الزم مسدس. اتعرفت على عم عثمان، هو علمني على السلاح، يعني هسه انا خبره صرت، وهسه راح عرفت عليه. بس خوش رجال هو، بس طايح حظه. طيب بطل السالفة التعبانة. كانت ما عندك بزون عفطيه تودوني لهم؟ بويا لازم تسمع الحكي من عندي، انا عمك واريد مصلحتك. لك هذا خوش رجال. يلا وصلنا. هاي شنو تدربونه هاي؟ يا ابويا خوفك من الدرابين. اقول لك ابو برميل، هو ذاك عم عثمان؟ ايه هو. الله يا لهوي، مين عمل كده؟ مين؟ ده انتوا، ده انا هوديكم في 60 داهية، انتوا جابكم ايه هنا؟ هدي ابويا هدي. انت مين يا هلا؟ انا حميد. حميد مين؟ كلم ولا افخخ بالنار؟ لك عمو برميل يصير. عمك برميل عارفه. الله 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 الله. شلونك عم عثمان؟ شو اخبارك؟ شني ما شني؟ اهلين اهلين يا ابو برميل، ازيك وازي الاهل؟ تمام الحمد لله. شلون السلاح موجود هنا بالبرميل؟ تمام، عاشت ايدك والله، شغل معدل. انتوا جاهزين للتدريب ولا ايه؟ ده انا هدربكم اليوم تدريب عسكري. يلا جاهزين ابويا. انتبه لي حميد، شلون ارمي على البطالة؟ هسه ارمي وياي خوش؟ صار. يلا هذا التدريب الزين. يلا ابويا جيبه. ده انتوا رجاله اوي اوي جدعان يا رجاله. ايش حسبالك ابويا؟ رجاله لو رجاله. يا ابويا تعالي شوف شلون ارمي. منا على البطالة ابويا، ارمي على البطالة. زين. شوف هذا تمام ابويا. يلا حميد جرب. صار. يلا على البطل على البطل. يلا ها هذا على البطالة. ده انتوا جدعان اوي اوي يا رجاله. تمام تمام لو okay. والله عليك سوالف يا عم عثمان، تاخذ لك دخلك وترمي وياها عرطل الثاني والثالث، وهذا الشغل المضبوط، هو هذا التمام. زين. ايوه ايوه يا ابو برميل. يلا حميد ارمي ابوي. صار. دقله دقلتين ثلاثة ورمي على البطل. دقله بعد واحدة وعلى البطل. يا رجاله خليكم على الجاز اوي اوي على بتاع السيارة دي. صار. هذا هو هذا التمام. صار ابويا، تدربت تدريب عسكري. ده انتوا نورتونا اوي اوي يا رجاله. ده هتشرفونا النهارده. ده انا عاملكم فراخ وطعميه. لا رحم الله والديك، اليوم عندنا تشريب مال لحم. تشريبة ايه يا ولد؟ ده انا اكلكم اكل مصري 100 100. 100 100 لو جمعية. يلا ابويا رايحين. استنوا شوية، ده انا اتكلم معاكم ولا ايه؟ احنا ابويا رايحين، عندنا شغل. يلا يلا خلينا نمشي، اذا ظلم عم عثمان نصير مصريين. خو السالفة. يلا ابويا مشينا لهنا. انا من زمان انا اجيبك لعم عثمان، ده هذا رجال ب 60 حظ. نعم بيننا خوش رجال وطيب، بس همزين شاكتنا هناك بالدربونه. ابويا امشي عدل، امشي عدل دربك، لا تصير مثل ذاك ابو جداحه الساعة رابطنا بالحائط. صح، بس الرجال هذا الرجال اجى يقتلنا بالدربونه، ما اعطانا مجال. هو هذا شكله عصبي، دوم عصبي، ما صير له چارة.